السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. قناة عالم المنوعات ترحب بالجميع بكل زوارها الجدد والقدامى. كما هو معتاد، وصفتنا اليوم وصفة صحية طبيعية من الأعشاب الطبيعية طبيعة الحال، خاصة بالكحة، بالسعال، يعني بالسعال، بالكراز اللي كانوا مجروحين، المهم خاصة على العموم بالبرد. هذه دقه بعطله الكحبه يعني للسعال. دقه بعطله الا كانوا الكرازي مبحوحين او لا مجروحين بطبيعه الحال. كتكون من مميزات طبيعيه صحيه لا ضرر لها على الجسم. ونمشيو على بركه الله المقادير ونتبعوها بالطريقه. اول حاجه كنحتاجو لواحد المعلقه كبيره ديال الخزامه كما تشاهدون في الصوره. معلقه كبيره ديال الخزامه، معلقه كبيره ديال فيو يابس، معلقه كبيره ديال الزعتر، والزعتر البلدي كيف ما كتشوفوا اللي كيكونوا الوريقات ديالو في القرونه، حتى المذاق ديالو كيكون زوين وصحي. وكيف ما كنعرفوا الفوائد الكثيره ديال الزعتر، وخاصه للمعده بالنسبه للناس اللي كيشعروا بالمعده او بالغثيان او يعني بان مهلوكين من ناحيه المعده، ما عليهم الا ياخذوا واحد الحبيبات من الزعتر بطبيعه الحال، يمضغوهم على شكل مسكه، يمضغوا ويسرطوا الريق ديال داك الزعتر، والشتات اللي كيبقى في الفم بطبيعه الحال غادي يرميوه، لان استفدوا من الريق ديال الزعتر. بطبيعه الحال كنحتاجوا في هذه الوصفه ديالنا 3 ديال الفصوص ديال الثوم. كيف ما قلت لكم، فصوص ديال الثوم منقيين او ما منقيينش بالقشور ديالهم، غير كنغسلوهم وكنفلحوهم الى في حاله ما الا ما قشرناهمش. في حاله ما كنقشرهم كنخليهم هكذا صاينين. هادو هما الوصفات. وطبيعه الحال كنحتاج لواحد كاس الا ربع زيت بلديه، كاس الا ربع زيت بلديه. الطريقه كيف ما كتشوفوا جد بسيطه. غادي نوضع الزيت البلديه في كاسرونه، غنوضع الثوم بطبيعه الحال والخزامه. قلت كل عنصر غادي ناخذ منه معلقه كبيره. وفليو. هادو هما العناصر اللي غادي نحتاج في الوصفه بطبيعه الحال. هاد الوصفه هذه حنا طبيعه الحال ما كتخطاناش في الدار، غير كنحسوا بالكحه او بالكرازي ولا شي حاجه كنوضو كنصاوبوها. جد فعاله. ينفع تشربوا معلقه منها، غير معلقه منها في الدقه الاولى كتحسي بواحد النتيجه، كتحسي بواحد الارتياح، يعني كتعطي مفعولها قوي، جد قوي، كتعطي نتيجه في الحين اللي كتشربي فيه ديك المعلقه. هاد المقادير هذه غادي تخرج ليا غتخرج ليا تقريبا الربع ديال داك الكاس ولا اقل، ربع الكاس ديال الزيت اللي درت، يعني غتخرج ليا ربع منه. هذاك الربع كافي
كافي انك تشربيه وتشافيه باذن الله. كما قلت لكم غادي نوضع الكل فوق النار على نار هادئه خفيفه خفيفه بزاف، وغادي نخلي العناصر كامله كتغلى حتى كيتقطع داك الجهد ديال الاعشاب اللي وضعت في الكاسرونه مع الزيت، ويولي اللون ديالها تقريبا قهوي، يعني قهوي. ديك الساعه كنعرف بان هاد الوصفه هذه راها صافي اصبحت جاهزه. كنخليها حتى كتبرد وكنصفيها بمصفات، كنعملها شي قرعه محكمه، يعني كنغلقوها مزيان وكنستعملوها نهار واحد كتعطي نتيجه. قلت لكم هاد الوصفه هذه صراحه هذه جد فعاله ومفعولها قوي بالنسبه للناس اللي كيعانيو من مشكل ديال الكحه او لا يعني السعال بطبيعه الحال، خاصه الكرازي اللي هما مجروحين، والصدر اللي كيحس الانسان بان صدره كيحرقو. طبيعه الحال هاد الوصفه هذه او جميع الوصفات اللي كنعطي طبيعه الحال حتى تجربوهم وتشوفوا المفعول ديالهم والنتيجه ديالتهم، عاد تعرفوا مدى اهميه هاد الوصفات الطبيعيه. كيف ما كتشوفوا اخواتي هذا هو السيرو بعد ما غلى لنا وانسجمت العناصر، يعني الزعتر وفليو والخزامه والثوم، وخليناه على نار هادئه، خليناه كيغلى حتى بدا كيعقد لينا. هذاك الكاس لاروب اللي درنا ديال الزيت هذا هو اللي عطاني هذا الشويه هذا. ممكن تعاودوا الوصفه في حاله ما الى كان يعني الا كان عدد الاشخاص فيهم الكحه. هذا كتستعمل لشخص واحد كيف ما قلت لكم من قبل، معلقه واحده كتعطي المفعول ديالها، معلقه واحده. هو من الاحسن تشربوا يعني وحده في الصباح وحده في الليل، ولا غد لي غادي تحسوا ماشي لا غد ليه في هذاك الليل، في هذاك النهار بالضبط غادي تحسوا بواحد التحسن كبير من ناحيه الكحه، غادي تلقاوها بدات كتختفي تدريجيا. كنتمنى اخواتي الوصفه ديال اليوم تنال الاعجاب ديالكم، وطبيعه الحال دائما اقول ما تنسوناش من اللايكات، من الاشتراكات، من البارطاج مع الاهل ديالكم، الاحباب، الاصدقاء، وكل الناس المعارف ديالكم. وما تنسوناش بالتعاليق الزوينه ديالكم في القناه.